Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. Hello, this is Microphone Media. Please like, subscribe, and share. Thank you. سلام تقلنا حبلاي تحندو لكم تحند حديركم من العالم ذلهم سمعتنا سلام أخاتكم يخون زي مايكروفون ميديا حدش زغنكم كعمان قاعد احنا مساهم النهارنا ناي كل شيء عمل مزدي ناي زفيت سونا أكالكم إنكم كنت تسولو سبسكرايب زي جوركم سبسكرايب جبارو لايك جيركم جمروا سمعتكم تدخل شيء عن بلكم لايك جبارو بزحين الزارة ولا لهم عندي معناتهم كل شيء تفلتوا يخون ناي لايك مجبار تقموا مالتي زي نالكو باركس هذه حدش شرحتات مجمع عبي أحمد ليتن كترن يسرح زلو أو تقرايز إنه ما راح تجن انتاي كم زحاسو يفلت انتاي كم زغورو زلو يفلت ما يجلس أيبو ودياو نزوصة نمان إنه توم زتفق ببليونات بمئتات بليونات زوصر هافتي يزلو ودو حوهات مخنياتهم مستمكالت ودوات كوينو بانكتات انشورانس بصح نبرات نيرويو ناي إحادك نتربعته ودبات زكافافل زغل ليك تور رسيخة توهيل إنها سعودي إذنه جنك حدش تشارحتات كعام حيزو عبي أحمد مزيلو تأيه قبر وسين زلو نسونا وخاتم كنا بدينا سمعتي كشي مجرش عم سنة صنحو زي أقداس زخونا حابري تأيو زغل لي زقبر زلو تقراين إيرتران سلام كقبر أيين نساتنا بحادن تخوينين كعامة أين خلانين سلوزولو بزوح نقرات already وسينم جميرهم كم زلو إيو انت أيوم زرزيرهم أو تزاريهم لزلو ونسونا وخاتم كنا مسينا باد كاب good كاب زبالو حماق زخوانا بوليس كلتا بوليس يلو مو حدوا قبنا نيادي رخبو تحاده قدي بالكان حدا قوان دقاسا بالكان دزارو بوغ لما لنالو تعمي يمثل تحاده خعام خقاتلو يخحردو يبل كمو خوينو دحارتو يوه زمثل نوو خيدو نسو هاي أطولو تسب مالتيو عبي أحمد ونسو مشى ما قال مسيلو زي ملكوت حقت راح يخبر زلو بمرجع بورد غيرو مرجع بورد بعد زخاله أكالم سيلو كسر هو وسينم زلو زي شع نوح زخانة بلان أو سيوم كم زلو إنا نقرأكم نسو بزرزر كنا واخاتهم مسينا هنقرأكم إنا حسرت دقيقات حسل زخانة نحزبكم قد أحسر بلنا أمسينا نواخاتهم كنا بلو إنا شع مجرشها سمعوه قالت ونه سمعوه خم تزولكم لايك جبر وسمعتي بتعمى قداس زخانة نقر يا بتقرأ هذي بتعمي حيال زخانة شجر يزلو كاب شرار هذي لما عنتي بزوها حزب دويل لنا نيرو ما براها تزبها يلن ما براها تندحر زي اللي انت يلن مالتي سمعتي بانك يلن ما يلن كل نجر يقارص مالتي تتححز ايو اندحر ما براها تطفئ مو سلك خانية وركا يسرح ما يكتقدح يتقل مهنياتهم الجنرالات تزغو نبام بامب زغورون تو ماي بجنرالات يو بانكتاتا يسرحان كل نجر رسو يزنيهو توق اوردي تجمير يزنيه امزلنا ذلو ناي بانكتات كلهم ناي وغاغن بانك ناي ابيسينيا بانك ناي إثيوبيا نقد بانك ناي أمبسا انترناشنال بانك نكاب شرارو ريكارد غيرهم سددلنا له نسو ببعلتهم بلسانه متزارو انتلو فتزغص الفيديو خسمعكم يه جم كونيل كاتغراي إلكتريك قريصوس نداد خلكيلوس هذه تهزب عقرقر نخلعل تو مس هذا مس فدرال منقس انت سرحنا يزحشن نايلو هويلو نخلعل نعبل عيلو تعدي تغراي عقرقر نخفتر تو زلو سنيت تو صبو زكاير زلو بفلا يفتو دوب ناي ايرتران ناي تغراي زلو حزبنا منم نجر ندوليو نجر يلن كل نجر نحنا بسلامنا فتحنا يئنا سلازبل زلو نساتهم نزين مزراق أو في خبابي منم ركب سيرفيس كان منقست يلن تهزب لي تنكترن يسرح زلهم تفلطوا بزح نبر بزح حافت بزح زلو وخباب تاتيو إن لي تنكترن نسرح يلنا لكن نسرح كألنا كل نجر سينا لدادس إنا إلكتريك يلا سلكي يلا كل نجر يلا نمو بإذا خاتكم لسان كنا نايل منالو بلسان مزحلفون كحلفو إنا غنحلفو لكم إنا زي أكل نايتو هزي أوصيهم وزن نو بلانيو أب تقراي كالي قرنتاي لناكم تمالي كأنسألت انتي كاري جاسوسات انتي كاري ببزحات آتيو منو من مقالة كويحا تراقفو منيو
ኩይሓ ናይ መቐለ ሓንቲ ክፍለ ከተማ እያ ሓደ ሰብ መቸም ሓደ እንተኾነ እውን ኮሜንት እንድሕር ገሪሙና ስለ እንዛረበሉ እንታይ ኢሉ ጽሒፉለይ መቐለ ዝኣተወ ፌደራል ፖሊስ ኮ የለን ኩይሓ እኮ ኣካል ናይ መቐለ እዩ ስለዚ ኣብኡ እዮም ዝኒሄው ኣብ ከተማ መቐለ እውን ንኸኣቱ ባንክ ኣብኡ ዘሎ ሆስፒታላት ኣብኡ ዘሎ ባንክታት ኣብኡ ዘሎ ኩሉ ናይ ፌደራል ዘተሓዳድሮ ዝተባሃለ ንኸተሓዳድሩ ንኽሕልው ተባሂሎም እዮም ተሰይዶም ዝነው ስለዚ ሎም ትማል እንተዚኣትዮም ነይሮም ሎም ከኣቱ እዮም ግን ኩይሓ ኣትዮም ከም ዘለዉ ግን ኣረጋጊፀና ነገርናኩም ኢና ግን ዋና ነገር ተህዚ እንታይ እዩ ዝካየድ ዘሎ ኣብ ምርጫ ቦርድን ዓብዪ ኣሕመድ ከዓ ኣክት ክገብሮ ወሲኑ ዝንሄዮም ክንነግረኩም ሰማዕተይ ዓብዪ ኣሕመድ ህዚ ምንም ነገር ከም ዘይምልከቱ ትሕጊ ብመን እዩ ዝኽበር ዘሎ እዩ ዝብል ዘሎ ብምርጫ ቦርድ ገይሩ እዩ ምርጫ ቦርድ ኸ እንታይ ኢሉ ድሕሪ ህዚ ውድብ ህወሓት ዝበሃል ኣይፈልጥን ንብረቱ ዘለዎ ሃፍቲ ብምሉኡ ተወሪሱ ንመምሃሪ ንክኸውን ናይ ፖለቲካ ኣክቲቪቲ ንኻልኦት ውድባት ናይ ትግራይ ጥራሕ ኣይኮነን ናይ ኢትዮጵያ መምሃሪ ንክኸውን በቃ ወሪሱ ናብ መንግስቲ ትገንዘብ ከኣቱ እዩ እዩ ዝብለና ዘሎ ብውድብ ህወሓት ጌርካ ዝንቀሳቐስ ማንም ሰብ እንተልዩ ካብ ሕጊ ወፃኢ ስለ ዝኾነ ክእሰር ይኽእል እዩ እዩ ዝብል ዘሎ ብጣዕሚ ከቢድ ዝኾነ መግለፂ ይወፅኡ ዘሎ ሰማዕተይ ቀሊል ጌርኩም ከይትወስድዎ በቃ ተሰሪዛ እያ እንተወሰሪዝና ኢና እንትበሉ ሰብ እንታይ ከይወፅሑ እዮም ከይትብሉ እቲ ምርጫ ቦርድ ዝዛረቦ ዘሎ ሕጊ ጠቒሱ ብዙሕ ዘቕፅዕ ብዙሕ ነገር ክገብር ዝኽእል ካብ ኩሉ ንላዕለ ዓመት ብቢልዮናት ዝቁፀር ፎቋት እንተይቀረየ ናይ ኢህኣደግ ንብረት ተባሂሉ ዝነበረ ክከፋፈሉ ዝግብኦ ተወሪስካ ኢኻ እዩ ዝብሎ ዘሎ እዚ ብምርጫ ቦርድ ኣንፈት ዘሎ እዩ ህዚ ትሸርሐው እዩ ዝኒሄ ናይ ዓብዪ ኣሕመድ ሸርሒ ዓብዪ ኣሕመድ እንታይ እዩ ክገብር ሓሲቡ ወሲኑ ዝኒሄ ምስ ውድብ ህወሓት ኣይኹም ግድ የብልኩም ልክዕ ቅድሚ ህዚ ከምታ ዝገብራ ዝነበረ ምንም ሽግር የለን ከዘራረቦም እየ ስኡልኩም ንስኻትኩም ስራሕኩም ቀፅሉ ምንም ዝነኽአኩም የለን እናበለ ከዕሽዎም ከቀራርቦም ካሊእ ይቕረ እንደብረጽዮን እውን እናፀውዐ ብሕቡእ ማለት እዩ ሚድያታት እንተይተዛረባሉ እንደብረጽዮን እውን እናፀውዐ ናይቶም ውድብ ህወሓት ቦምበርም ይኹን ምክትለ ወንበርን ይኹን ናይቲ ግዝያዊ ምምሕዳር ኣባል ኮይኑ ዝኒሄ ኣማኒኤል ኣሰፋም ይኹን ባዕሉ ታደሰ ወረደም ይኹን እናፀውዐ ናብ ኣዲስ ኣበባ እናጋበዘ እናብልዐ እናስተየ ኣየኹም እናበለ ኣብቲ ክቡር ሆቴላት እናሕደረ ጋዝላይትም ይኹን ሸራተንም እናሕደረ ንኽመልሶም ኣይተርሕቕዎም ኣግዲ የብልኩምን ኣነ በቃ ሕጊ እዩ እንታይ እሞ ክንገብር ኮይንና ሕጊ ኣይፈቕደልናን እዮም ዝብሉ ዘለዉ ግን ከዛርቦም እየ ኣድላይ እንተኮይኑ እውን ሓድሽ ሕጊ ክነውፅ ኢና ንሶቶም ዝበልዎ እዩ ዝነገረኩም ዘለኹ ህዚ እኒ ዓብዪ ኣሕመድ ኣብቲ ትርእይዎ ዘለኹም ተሰብሲቦም ተኣኪቦም ምስቶም ናይ ወታደራት ዝወሰንዎ ውሳነ እየ ዝነገረኩም ዘለኹ ናተይ ኣይኮነን ግን ያው ብሪከርድ ተገይሩ ስለ ዘይተሰደደልና ድምፅና ከይተስምዑ ስለ ዝበሉና ዝነገሩና ኢና ንነገረኩም ዘለና እና ዓብዪ ኣሕመድ ከምኡ እናገበረ ከም እትፈልጥዎ ዝመፅእ ዘሎ ጉንበት እዛ ግንቦት እንዲሃ ዝኒሃ ኣብ ኢትዮጵያ ግንቦት እያ ኢሎምዋ ህዚ ግንቦት 6-7 እያ መስለን ለማዓንቲ ድሕሪ ሓደ ዓመት ምርጫ ኣሎ እዩ ናይ ኢትዮጵያ ናይ ሙሉእ ኢትዮጵያ ምርጫ ኣሎ ክሻዕቲ ምርጫ ዝበፅሕ ክሻዕ 5-6 ወርሒ ክሻዕ ዝቐረዮ ምንም ነገር ሕማቕ ነገር የዛረቦ ምን ዓብዪ ኣሕመድ እዚ ከኣስረኩም እየ እዚ ላዕሊ እተው እዚ ከምዚ ይበሉ ገለመለ እናበለ ንውድብ ህወሓት ኣየንጋላትዕን ብሕቡእ ከዘራርቦም እንዳዎም ከቀራርቦም እዩ ዕሩኽቱ ከም ዝኾኑ ገይሩ ከዕሽዎም እዩ ወሲኖም ዝኔው ማንም ናብኣቶም ዝቐርብ እንተልዩ ናብ ውድብ ህወሓት እውን ካፍቶም ካቢኔ ናይ ዓብዪ ኣሕመድ ብፅቡቕ ነገር ክንኸዛረብዎም ግዲ የብልኩም እናዛረብና የሚና እኮ ምርጫ ቦርድ ግዲ የብልኩም ፍትሒ ሚኒስተር እኮ እናዛረብና ኢና እናበሉ እናዓሸው እናደናገሩ ከፅንሕዎም ንምንታይ ክሻዕታ ምርጫ ትበፅሐ ከባቢ ብድሕሪኡ ኸ ተሰሪዝካ እንዲኻ ንሕና ሕጊ ክነኽብር ኣለና ብሕጊ እዩ ብሕግን እዩ ዓዲ ዝተሓዳደር ናይ ኢትዮጵያ ሕገ መንግስቲ ከዓመ ዝወሰኖ ውሳነ እዩ በቲ ሕገ መንግስቲ መሰረት እዩ እቲ ምርጫ ቦርድ እውን ሰሪዙ እኳ ዝኒሄ ንብረትካ ተወሪድካ ዘናኻ ምንም ዝፈልጠካ ነገር የለን ምረፁን ኢልካ እውን ክትወፅእ ኣይትኽእልን ኢሉም ድሓረ ካብ ጥቕሚ ወፃኢ ንምግባር እዩ ብተቃራኒኡ ኸ እንታይ እዮም ክገብሩ ሓሲቦም ንዓብዪ ኣሕመድ ከምቲ ዝነግረኩም ዘለኹ ትግራይ ኣንፅርፂሩ ሰብ ዝነበረላ እዩ ክነብገበርዋ ንምንባር ዘይትምቾ
بفلاي كعامة بزناي إرتران ناي تجراين كرر زجبر زلوا مخنيات يزي وصيحنا ذنيو مس ودب حوحت مس إرترا منجستي ويكعم مس هجدف زجور زلوا مكرراب أيو أوزي وصيحنا ذنيو زحشة نروكو جميرنا نيرناينا سلام كوينا كو بانكنا مبراهتنا ماينا من نركب نيرناينا هازجن أزود حوحت مسناي إرترا منجست قرر سلا زجبر زلوا أزي وصيحنا نهيلو تهزبي تمارير دخون هويلي اللعل أما أخلخه إزام تلقي خمز النو ويكعم زل أخذ اللو خالت توسختون جاسوسات كانسالتي عقرقر كفطرو بزح شقر كفطرو أبتقراي وشتي نمن بارا زخفت زي تمارر كل هزبي كابتقراي النواس أن هدمه نما أخل عدز بالتنلو تحاسب موازن ورو عنصر شعير هزبي تقراي بك أجريوس إنيلو ناو جروات عدد من أو جروات كل اللي مكهدم ديم حاسيبهم ونيرم توج تجمرون تلو تسترف خامس تسترف مالتيو هزون كم خوني بدلي وزلو بقى تامس يوم نتجري وج يخفتون هزي كم أون جبرة مسنا يا محارة زلوا قشت وأنت زلوا وج ويس أنت بسمع ويكعامت واجينا إحنا شنف مسنا أورومو زلوا شجر أنت استواجيو أنت استزراريبو نخفتحه بدحريو كم ناجبرنا بزي من مسوات النت بجنزب طرح جيرنا نسن ساتم تجارو أبالينا عوضنا خنحفز نخلينا زبل يوسينم زنيو سلازي تقلل انت بلغو انت اللهم سمعتي هذه كم عشان قلت كتصاوت اللهم يو كم بامبلا ختصاوت اللهم نودب حوحتيو تحاسيبو زنيو بفلاي كعامة تفريحو أرعيدو زنيو ناي إرتران ناي تقراين مكرراب هزبي تقبلنت كيركب بي هزبي تقراي تقبلنت نخيركب تهزبي خعم تقبلنت زي هو اندحر مريرو كل نجر انتسيينو زبلع انتسيينو مبرهت انتسيينو ماي انتسيينو كل مدحانيت انتسيينو نداد انتسيينو شعو يزمارر بدحر إخان تماريرو خان مني كوكس زولو وزلو نجيتاچون زمخرون ليز مس عبي أحمد كوينم بدحريو هويلو بعلو تهزبون كل عليو ما هنما يدقفو من كاب إرتران تخن ركمنا فدرال منجست زبنا زنبرا أيبالسنا نخولو نخقبريو زي شرح زي سرحو وزلون عبي أحمد سلازخونا منجست تقراي زي فالتكم سلات سمعوان سلان فلتت ميديانا زي فالتكم تتنقلو ودب حوحت هذه أبيت بلو مال سحابو ننعي عالم لخا محبرسة بإنجليزية مجلس أوصو نتوم زسمع معكم من أي بريتوريا وعل يفرصوا للسبع يجيلكم ويبلو كاب عبي أحمد للعل زخونا من منستر مسرابيت أب إثيوبيا يلنيو بعلو عبي أحمد زولو ميوم مرجع بردوكم زغورو زلو سلازي سمعوا لنا أبيت عقبوا لنا إلكم مجلسي أوصو إنا النبل زيجن نتخاتلنا نهزمنا مكلحنا عين تطوينا بلن هزبخ عامات فولت لك عبي أحمد انت عايز جبر زلو مرجع بورد انت عايز جبر زلو ودك واحد انت عايز جبر زلو زي كله تخاتاتيلو هزبنا أنا ما انت خفلته تجاوز نخلو نجار كن جبرينا جن تنحلفوا زلنا زينات كل نجاركم زينة واخاتكم نبلا زلنا سمعتنا كل شيء تخاتاتلنا قالوا إنه سمعوه نحد زن مجرشان لايك كيركم وصو يزبل بعرس زي نقولكم هذه أو زي أخلني كشعز قصل زي سلام دحان وعلو دحان حدرو هدراهم جن لايك انت جواركم كيتوزو. ciao